في إطار محاربة الجريمة الحضارية بشتى أنواعها، لا سيما المتاجرة الغير شرعية في المخدرات وترويجها في الوسط الشباني، تمكنت فرقة البحث والتحري التابعة للمصلحة الولائية للشرطة القضائية بأمن ولاية البيض من إلقاء القبض على مروج المخدرات البالغ من العمر 21 سنة على مستوى حي الفدائيين، حيث تحصلت ذات الفرقة على معلومات مؤكدة تفيد بقيام شخص يروج المخدرات على مستوى حي الفدائيين بالبيض. واستغلالا لهذه المعلومات تم القيام بإعداد خطة محكمة من أجل الإطاحة بالشخص المتورط، أين تم توقيفه وبيده سيجارة ملفوفة بها مخدرات، وعليه تم استصدار إذن بتفتيش مسكنه من قبل السيد وكيل الجمهورية لدى محكمة البيض، أين كانت عملية تفتيش إيجابية وأسفرت عن حجز كمية من المخدرات قدر وزنها بحوالي 1.5 كيلوغرام من المخدرات كيف معالج. كانت مقسمة على صفائح ملفوفة بكيس بلاستيكي، وذلك داخل الغرفة المهجورة التي كان يستعملها لتخزين هذه المادة. تم إنجاز ملف قضائي في شأن المتورط وتقديمه بموجبه أمام السيد وكيل الجمهورية.